السلام عليكم، واش بزيد؟ السلام والرحمة. وين علي وراك مشور ان شاء الله؟ يا ودي كاين واحد صاحبي قال لي راني معول نخطب. ايه راني رايح ليه نديه ان شاء الله، بصح خايف المخلوق قال لك يشرطوا فيا ياسر. يا ودي راهم ولاو يقلوا ثاني، الله يهديهم بالخير، فهمتني؟ يجيهم واحد هكذاك يخطب ولا حاجة، فهمتني؟ يبداو يشرطوا عليه. ناوي الحلال. ايه اعطوها له المخلوق، اعطوها له، عاونوه. الزواج هذا راه مليح، فهمتني؟ كاش حكاية على هذا الاخرى؟ ايه احنا البارح واحد جارنا ولا قصر له مشكل كاع، واحد الزجار. إيه؟ فهمتني؟ زجار من القدم، ما مش زجارين تاع درك. هذا الزجار دا وليدو راح، قالوا له كاين واحد هو هنا عنده طفيله، فهمتني؟ يعطيها لك. دا بنتو راح. إيه؟ هي المهم دا بنو، دا بنو راح. إيه؟ راح يخطب ثميتين، فهمتني؟ قالوا له اعطينا 50 مليون للزجار ذاك. إيه؟ قالوا له اعطينا 50 مليون. إيه؟ قال لهم درك انتم الطفلة هذه واش راكم حاسبينها لي الكيلو؟ راه ولات الحم هذه. ايه راه ولات الحم. ربي يعاونك ان شاء الله. اللهم.